السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيناكم ب vlog حلو وجديد. طبعا شباب، مثل ما تشوفون قطعنا 13 يوم عن اليوتيوب لان امتحانات، وخلصنا امتحانات الحمد لله يوم 27/5. المهم اليوم شرح مبسط وبسيط وكلش مفيد وراح يفيدك وانت راح تكيف عليه، بس المشكلة تتابع الخطوات زين. المهم شباب، انت من تنزل لعبة ما عندك فلوس، لازم تجمع فلوس، ما ادري شلون تجمع فلوس وفلوس وتشتري سيارات، ماكو فلوس، يعني لازم تجمع. اني ما راح اخليك تجمع، عرفت شلون؟ ما راح اخليكم تجمع الفلوس، راح انه يجنك عدل، بس طبق الخطوات وياه. مثلا هاي اللعبة، لحظة شباب، هاي اللعبة نزل 10 مليون. طبعا انت تشتري شو اسمه. طبعا شباب، انت شنو راح تشتري؟ راح تشتري اكيد ايش راح تشتري؟ سيارات وهاي كل شي، مراحل وكل شي كل شي. هاي السيارة طيبة وراس راح انزلها ب happy mod. طبعا الطريقة من happy mod، اذا مو happy mod ما تصير الطريقة، يعني happy mod هو يهكر، ومن يهكر يعطيك فلوس ما محدودة، يعني تصرف ما يخلص فلوس. اول شي طريقة تحميل، نروح على جوجل، لحظة شباب طفى، نروح على جوجل، تكتبونها شرح، انا جاي اشاركم او اشاركم الان. تكتب happy mod، happy mod بالعربي او بالانجليزي نفس الشي. ندخل على اول رابط او ثاني رابط، فانا اقول انصحكم بهذا هذا او هذا، هو مثل الشركة، بس اني انصحكم بذنه، بس انا راح ادوس هنا ثالث وحدة، هن كلن ينزلن، بس اني من هنا احسن. المهم هنا احدث اصدار تنزيل، نشرة تطلع لك جارة تنزيل، دوس على التفاصيل. مثل ما تشوفون هاي جاي تنزل، طريقة التنزيل كلش سريعة، بس احنا منزلينها بس على مود تشوفون الشرح. حي الله اي رابط تدخلون، بس ثالث رابط او ثاني رابط احسن لكم. هذا الموقع، هذا الموقع او هذا، بس انا انصحكم بهذا وهذا، هو اثنيناتهم نفس الشي ترى. ما انصحكم شباب، ما انصحكم بهذا، انا اقول لكم ما انصحكم بهذا. طبعا جينا على happy mod واريد انزل ذيك رحت على سوق بلاي وشوفتكم اياها. المهم طبعا هنا راح نكتب تاكسي، راح تطلع لكم هاي مثل ما شفناها احنا. مو اي لعبة تنزلونها شباب ينطيكم فلوس. خلينا نشوف، لان اني راح انزل، هاكم يقولون شلون ننزل، هاي تنزل بس التليفونات اللي بيها اصدار عالي تنزل هنا، ينطيك فلوس وياها كل شي. مثلا car parking تهكرها وفلوس كل شي، ينطيك ذهب. المهم طبعا هاي راح انزلها، ندوس تنزيل شباب. طالكم هاي الواجهة، تقدر مثلا اقول تسجيل مجاني. هذا شباب قبل لا تروحون، قائمة اموال، كل شي، اي خيار تحددونه كل شي موجود. فاحنا راح ندوس تنزيل. شوف شباب جاي تنزل، شباب ننتظرها على ما تنزل ونروح نجرب اللعبة. اكيد شباب باي. طبعا شباب واحد صار. لحظة. هاي تشوفونها تطول طبعا. تنزلون لجوا، تقدروا تنزلون خيارات مثلا هاي تدوسون تنزيل. روح طبعا، انتو نزلوا الخضرة، اي شي اخضر، مثلا هذا خض اخضر، بس هذا احمر لا تنزلونه، فيعتبر مو خوش بالاصدار وهاي ما خوش. بس انت اذا تنزل نزل لذنا الاخضر، هاي اموال غير محدودة، اي شي تقدر تنزل. طبعا شباب جاي ننتظرها. تقدر طبعا شباب، كملت اللعبة. هاي اللعبة مثل ما تشوفون، نفوت عليها. طبعا شباب من نفوت عليها نشوف شلون ندور، كل شي ما تدورون، تفوتون على اللعبة تلاقون فلوس، لان احنا هكرناها بهابي مود اكيد يجينا فلوس. علمناكم طريقة التنزيل. هنا يقول لازم تكتب اسم، اكتب اسم شخابيط عادي، مثلا حي الله اسم. لا، شو اكتب؟ حي الله اسم. طبعا شباب، مثل ما تشوفون الفلوس. طبعا شباب شوف شباب، فلوس شي على شي. مثلا نروح على السيارات، اي سيارة نقدر نفتح. شو شباب، اي سيارة بوغاتي من جهة، اي سيارة تفتحون. هسه اشتريناها. مثل ما تشوفون الفلوس. ويلا باي، لا تنسون زر اللايك والاشتراك في القناة، ونشوفكم في فيديوهات جديدة.